صباح الخير، صباح النور، صباح العيد، صباح الورد والياسمين. ان شاء الله عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير. اللهم صل وسلم اول حاجة على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. صحة عيدكم حبيباتي، ولو انها جات متاخرة سمحوا لي بزاف بزاف. وقت ما تشوفوا هذا la vidéo الله غالب ما كاش عندي الوقت. راكم عارفين كي تكون وحده وحدها وكاع هي عندها زعما نقولوا حنا كاع المسؤوليات كلشي عليها، ما عنديش الوقت حبيباتي. ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة، ان شاء الله تكونوا عيطوا بالصحة والسلامة مع الناس اللي عزاز عليكم، مع الاسرة الكريمة، مع على بالي بلي تكونوا عيطتوا رحتوا عند والديكم وجيتوا عند عجوزتها. المهم الحمد لله الحمد لله، وعقوبه لكل عام ان شاء الله. طبعا الحمد لله اللي فات هذا العيد بخير وعلى خير. ان شاء الله نتوما تاني يكون فات عليكم العيد بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. عقوبه لكل عام كي خليتو اللي راحت عند عجوزتها، اللي تلاقات بحماتاتها، اللي راحت عند امها وتلاقات مع خواتاتها، واللي ان شاء الله نتمنى لكم كاع ان شاء الله عيد سعيد، تكونوا عيطتوا بخير وبصحه جيدة. طبعا هذيك الاغنية الاسطورية تاع العيد الكبير اللي ما نستغناوش عليها، ولا تاع الاعياد في زوج كعيد الفطر، سواء عيد الفطر او عيد الاضحى، اللي تعطي نكهة للعيد. طبعا انا هنايا نط على 5:30 تاع الصباح كما شفتوني، نط directement قعدت سمعت نط على صوت التكبيرات وصلاة العيد. درت لكم هكا لقطات للناس الغربة، parce que انا كنت في الغربة ومجربتها. هنايا تقهويت، درت كنت دايرة شوية كحك نهار الوقفة كما شفتوا في الفيديوهات السابقة. تقهويت غير انايا والزوج ربي يحفظه ولادي، ناضو حتى 8:30 عاد نوضتهم. هنا كانت عادك 7 ولا كنت نشرب قهوة. المهم حبيباتي هنا كما راكم تشوفوا، هنا نهار الوقفة كل شيء نقيته وسقمته. والصباح هنايا من بعد ما شربت قهوة كانت جوع 7:30 8 قل هكا، نط وجدت كما نقولوا حنا الصوالح. راكم عارفين وقت الذبيحة، وقت تنقي الدواره، وقت ما عندكش الوقت. فدرت هاد العفسة هكاك، وجدت السلطة، وجدت قطعت البطاطا، ضربت البصل في l'hachoir، ضربت ثاني الطوماطيس، كنت موجدتهم جوية حارة باش نديرو الدواره كما راكم عارفين. والحمد لله يا ربي هنا وجد كاع صوالحاتي. وهنايا جا راجلي وخويا الكبير ربي يحفظه ان شاء الله ويطول في عمره، وقف معايا ومع راجلي، وهو جاب لنا الذباح. وهو هنايا جبنا هنا عند الباب، parce que كنا بين نذبحو عند la famille تاعنا اللي كارين لي هنايا، عندهم حوش كبير، فرحت ذبحت عندهم. المهم هنايا كنت نتصور انا وولادي والزوج، ولد خويا تاني كان معانا يتصور، وخويا هو اللي كان يصور فينا. طبعا هنا عبد الله كان خايف ميت وجنا اكثر منه، بصح ديك الاجواء وحدها ما شاء الله. يا رب العالمين ادمها علينا نعمه واحفظها من الزوال، وجعلنا دائما هكا فرحانين ومعيدين مع الناس اللي تبغينا وتبغينا الخير. اما الناس اللي تكرهنا وتتمنى لنا الشر، ان شاء الله الله يبعدها علينا من بعد السماء على الارض يا رب العالمين. وكل واحد، اني دائما في اي فيديو اني نقول كل واحد يعيش حياته، كل واحد يشوف الروحه باش ربي يرزقه. voilà هذه هي. والمهم هنايا هذاك تربيت معاه، هذاك خويا اللي كان مول الكاسكيطه، هذاك ابو عبد الكريم. جبنا حنايا هنايا الخروف تاعنا، كانوا يذبحوا في خروفهم. طبعا انا ما صورت لكمش الذبيحة بالتفصيل على جال حقوق الطبع والنشر. هذا هو خروفي كان يقارع في تورته مسكين. المهم هنايا صاي حبيباتي كنا ذبحنا وكملنا. جيت هنايا باش نفطروا بالكبده. حنا كما انا الزوج كما راكم عارفين المصريين زعما ياكلوا الصباح، ياكلوا يديروا الفته، يديروا اللحم، يديروا اللي متزوجة في مصر تعرف العقلية، ولا حتى ولو فطار خفيف هكا l'essentiel ياكلوا الصباح. انا شربته قهوة والكحك خواتاتي، ما كاش عندي الوقت زعما باش ندير اكل ولا حاجة، surtout قلت لكم غير وحدي عيد بزاف من قبل العيد مع تحضيرات العيد. المهم هنايا قطعت شوية كبده. بعد ما نقيت الدواره كنت غير حاشاك زعما منقيت لها غير هذاك الوسخ تاعها وكل شيء، كان مازال باغي نزيد نقي المصارين مليح كما راكم تشوفوا الكرشه. وجدت فطوري كما شفتوا، البطاطا، شوية سلطة، شوية كبده، شوية مايونيز، شوية. افطرنا، فطر معايا خويا، حلفت له يفطر معايا parce que هما تاني دابحين، ولكن عيا معايا بزاف. فهذه هي، نقيت الكرشه، درت لكم غير مقتطفات، سمحوا لي. كيما قلت لكم خواتاتي والله ما عندي الوقت ولا ring light زعما اللي نصور بيها. المهم هنا من بعد ما كملت شغلي كاع قيساش هنا والله على 4:30 تاع الصباح، ضربت فيها تدويشه ولبس هاد البدعية تاع الخروف اللي جاتني هديه من عند حد عزيز عليا بزاف، نقول له شكرا والف شكر وتخلف لك ان شاء الله غير في الخير. المهم وهنايا في الليل حبيباتي، هنايا في الليل بدينا نشويو. هنايا قيس وهنا ال premier jour هنايا كي كملت وكملت كيما نقولوا حنايا شغلي، قطعت انا الماشية قطعتها تمتم، بدينا نشوو انا والزوج ربي يحفظه. طبعا هنا تاني يوم درت اللحم تاع الكيكوطه، اللحم المحمر اللي انا نبغيه ونموت عليه، وحنا نديروه زعما في دارنا من اللي كنت صغيرة، دائما deuxième jour نديرو هذا اللحم المحمر. سامحوني ما شاركتكمش كيفاش يندار، بصح اللي تبغي الوصفة تعاود تقولي ونعاود نشاركه معاها مادام كاين اللحم. و voilà، وهنايا راهو جد الفطور تاعي. هنايا كانت 2:30 parce que ما كنتش نط بكري، راكم عارفين الشقة تاع نهار العيد كي داير وكلش، فما كنت فطرنا retard. هنايا اللحم راهو يجد، درت الروز طبعا معاه لانه راجلي ولادي يبغوا الروز مع اللحم. وهنايا كان جايب معاه كفته، هما يقولوا لها كفته، درت لها la sauce كلشي وجدتها له، وشوية مخليلات، شوية زيتون، شوية راكم عارفين. هنا تاني deuxième jour خواتاتي في الليل، هنايا خويا ومرته وولاده جاو تعشوا عندي عفوا، درنا les brochettes هكا عند الباب، ومع اللي انا نسكن في بلاصة جاية زعما عليها الخوا زعما عفوا من جيت l'autoroute، وجاي زعما même سكاني كل واحد مع نفسه، الفيلات كلشي، فكل واحد مبلع على روحه. فقعدنا برا ولا لا برا. هنايا كانوا هما يشوا برا راجلي وخويا، وانايا كنت لداخل نوجد في الكوزينة. دوك تشوفوني تاني شاوجدت. هذه هي اجواء العيد خواتاتي. كانت حبيبتي وسام قالت لي ما تنسايش تشاركي معنا اجواء العيد، نقول لك هذا ما قدرت نصور، الله غالب الله غالب، كي عارفه الشقة تاع العيد الكبير كي يجي داير مع عندي زوج تاع الدراري وكاع، فحسنوا عوني. المهم هنايا خواتاتي جيت درت البطاطا، مقلة بطاطا، وهنايا كنت نشوي في هاد les côtes، وكنت كل شوية هكا نحل فيهم بال garfo والخدمي طابو زبدة علامة. هنايا ça y est c'est bon، كنوجدو حطينا عند الباب واحد الجو، واحد الاجواء باينة بصح زعما كانت كيما نقولوا حنايا النسمه حامية داك النهار تاع نهار العيد في الليل، كانت النسمه حامية على بها قعدنا برا. شوالا الغدوه من داك النهار ال troisième jour الصباح برد الحال زعما صراحة. هذا ثالث يوم درت بطاطا ودرت هاد les côtes هادو، ما نكذبش عليكم بقاو لي من في الليل، كثرت درنا les brochettes ودرت زدت قليت هكا شويت في المقله، فدرت قطعت حبه بطاطا ما درت لها والو، درت لها غير الملح وحطيت عليها هاد les côtelettes، طلقوا كاع الزيوت تاعهم في الكوشة، طابت على غرضها، ما داتليش كاع الوقت، جات شابه وجات ما تامنوش عقولكم ما شاء الله. شوفوا ما درت لها لا زيت لا دهان لا الملح والحرور البطاطا، وحطيت عليها هذا اللحم. déjà انا كنت ملحاته وكنت زعما قالياتها هكا ماشي في الزيت، في مقلة كنت دايرة غير قلت راه زيت باش ما يلصقليش، وهو نزل كاع داك الدهون تاعو فوق البطاطا، جات محمرة وجات بنتها بنه، جات ما شاء الله ما شاء الله. وتعشينا في الليل انا ووليداتي والزوج، وهذه هي هكا فوت انايا نهاراتي تاع العيد. كل نهار شادرت فيه ان شاء الله. كي نبغي ندير الطعام، احنا نديرو الطعام بالرقبه تاع الخروف ان شاء الله نهار الجمعة بامر الله الواحد الاحد، لما ربنا يطول في الاعمار ان شاء الله نشارك معاكم تاني شندير فطوري نهار الجمعة. راني ما بين الطعام والبركوكس، بصح الاكيد طعام. المهم حبيباتي، وهذا رابع يوم ولادي وراجلي قال لك لازم ديري لنا مكرونه، فكنت دايرة انا ثاني هذا اللحم المتحمر درتها هكا مع المكرونه وجات بنتها بنه. هذا هو عيدي كيفاش فات، عقبال كل عام ان شاء الله. استنوني الفيديوهات الجاية. سلام.